ايفون 11 بنغير له بطاريه. طبعا دي البطاريه القديمه، بس لازم تبقوا عارفين اللي هي كانت واخده فلاتة جي سي. طيب فلاتة جي سي دي بتاعت ايه للناس اللي هي متعرفش؟ دي اللي بترفع نسبه البطاريه، وفي نفس الوقت بتلغي الرساله اللي في الاعدادات اللي هي قطع غير معروفه. وفي نفس الوقت لازم لما تركب البطاريه وعليها الفلاتة دي تعمل للجهاز سوفت وير بعد ما تغير البطاريه. طيب في ناس كانت منزله بوستات وكانت بتسأل هل البطارية أصلا بتيجي من مصنعها بالفلاتة دي؟ لا طبعا ما بتجيش بالفلاتة دي. الفلاتة دي أصلا مضرة جدا. في بطاريات بتبقى نسبتها 90% وبتتنفخ وبيحصل فيها مشاكل بسبب الفلاتة دي، لأن هي هنا عليها اي سي اهو. الاي سي ده مرتبط خاص بالفلاتة، بياخد الشحن بيدخله للبطارية بطريقة مثلا مش مظبوطة. إنما هي البطارية المفروض بتيجي زي ما انت شايفها كده اهي، بالفلاتة بتاعتها بس. مفيش اي فلاتات زيادة بتيجي راكبة على البطارية. البطارية بتبقى جاية من مصنعها الام زي ما انت شايف كده. دي بطارية اصلية جديدة تمام، وحتى البطاريات الاصل خلها كلها بتبقى جاية كده. انما البطاريات اللي هي بتبقى عليها الفلاتة دي، الفلاتة دي يعني منصحش لأي حد يفكر يركبها، لأن هي بتضر البطارية وبتنفخ البطارية وبتخلي الجهاز ساعات يرستر يقف على لوجو أبل، بتعمل مشاكل كتير جدا. فاحنا دلوقتي هنغير البطارية الأصلية وهنوريكم الجهاز بعد ما خلص شكله كان عامل ازاي. غيرنا البطارية، نسبتها بقت 100% بطارية أصلية ايفون 11. تمام، ركبنا البطارية، ركبنا الشدات، هنقفل الجهاز. ده بقى الفرق ما بين البطارية الأصلية والبطارية اللي معمول لها فلاتة جي سي عشان ترفع نسبة البطارية وتبرمج البطارية إن البطارية كفاءتها هتقعد معاك وقت كبير جدا. مش هيحصل في أي لحظة يحصل رسالة توقف. مش هيحصل إن الموبايل يقف على لوجو أبل. مش هيرستر. البطارية هتجيب لك رسالة في الإعدادات اللي هي متغيرة، ولكن ده أحسن مليون مرة من إنك تركب بطارية ومعمول لها فلاتة جي سي.